الشعر في مدح الأصيلات يختال، والمدح فيهم طاب برق العبارات. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشعر في مدح الأصيلات يختال، والمدح فيهم طاب برق العبارات. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء الثناء الأصيلات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. شكرا لكم بالشعر وأبيات الأمثال، معلمات ومشرفات وإدارة. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. شكرا لكم بالشعر وأبيات الأمثال، معلمات ومشرفات وإدارة. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. فيكم فخامة دوم وإبداع وأفعال، يا الرائعات المبدعات الأصيلة. بدارة النخبة فيكن المجد من زال، دايم لكم بالعز صورة وجولات. فيكن فخامة دوم وإبداع وأفعال، يا الرائعات المبدعات الأصيلة. بدارة النخبة فيكن المجد من زال، دايم لكم بالعز صولة وجولة. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. للمشرفة شكرا ملايين تنقال، ثريا الشريف الهبة إلها علامات. الغالية للطيب والعز مدهال، متميزة في جهدها والعطاء. للمشرفة شكرا ملايين تنقال، ثريا الشريف الهبة لها علامات. الغالية للطيب والعز مدهال، متميزة في جهدها والعطاء. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. نهدي لها القفان بالصوت موال، والشكر والعرفان من قلب نوذال. الغالية فيها جميلات الإخصال، فيها المهابة والكرم حلوة الذات. نهدي لها القيفان بالصوت موال، والشكر والعرفان من قلب نوذات. الغالية فيها جميلات الإخصال، فيها المهابة والكرم حلوة الذات. إدارة النخبة لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات. الشكر مخصوص بتعابير الأمثال، لأهل العطاء وأهل الثناء الأصيلات. في علمها وأخلاقها مضرب أمثال، ميزها ربي في الوصوف الجميلة. والخاتم جعل أيامكم لا سعد فال، وأيامكم جعله سنين طويلة. في علمها واخلاقها مضرب امثال، ميز ربي في الوصوف الجميلات، والختم جعل ايامكم للسعد فال، وايامكم جعل سنينا طويلة. إدارة النخبة. لكم تهدي الإجزال، تشكرك نبقى في القصايد والأبيات، الشكر مخصوص بتعابير الأمثال.